خوتي خواتاتي المهمات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين صحيحه مزيانه. اليوم ان شاء الله جيت رجعت لكم بواحد الفيديو جديد. اليوم غنشارك معكم واحد الخبيزه في الفران بالفيرميسيل الشعريه الصينيه والدجاج، كتجي مورقه وزوينه. دابا غادي ندوزو معكم ان شاء الله العجين. المهم هنا العجين على حسب الافراد ديال اللي عندكم، على حسب الاشخاص. المهم انا هنايا راه درت واحد تقريبا 4 ديال الكيسان ديال الدقيق الرطب، دقيق ديال الحلوه، ودرت هنايا واحد الكاس ديال الفينو ديال هذا الدقيق الحرش. يلا على بركه الله غادي نبداو. غندير واحد معلقه ديال الخل، معلقه حتى 2 معالق، والخل كيجيبها مقرمشه. نديرو الملحه، مقصحهاش من هكا تجي خفيفه وكتجي هشيشه. دابا غادي نجمعوا العجينه ديالنا وندهنوها بزويته ونديروها في شي اناء ونخليوها ترتاح وندوزو معكم للحاشو. يلا على بركه الله. الزبينات ديالي من بعد ما صايبنا العجين ديالنا ها هو خلينا كيرتاح، غادي ندوزو للحاشو. عندنا هنا الزيتون مقطع، عندنا هنا قرعه خضراء كورجيت محكوكه، عندنا هنا خيزو محكوك، واحد 2 معالق ديال القزبر ومعدنوس مقطعين، واحد 3 ديال الفرماجات، عندنا هنايا الدجاج والكبده مخلطين مقطعين، وعندنا هنايا التوابل. عندنا معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه كبيره ديال التحميره، عندنا هنا معلقه صغيره ديال السكينجبير والزيت والملح على حسب الذوق. يلا ندوزو للحشوه الغزالات ديالي. نديرو الزيت، غنشحرو بعدا الدجاج والكبده. دابا نزيدو خيزو محكوك، نزيدو الكورجيت وقرعه محكوكه، خليوهم ينزلوا شويه. عاد نديرو راه الطريه ديالنا. نزيدو القزبر ومعدنوس مقطعين قياس واحد 2 معالق. هاد الخبيزه هكايا ولا مسمنه معمره، هي كتجي بحال الشكل ديال البسطيله بعجينه المسمن ياكو. جربوها راه تعجبكم بصح. هاد لا ساهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. نديرو مليحه، الملحه على حسب الذوق، كل واحد والذوق ديالو. سمحوا لي نسيت ما ذكرت لكمش هذا الفيرميسيل الشعريه، حيت راه غادي نزيد هذه الشعريه هنايا، راني سبقت ودرتها كتفزق ليا.
صافي ندوزو نديرو الاقامه ديالنا دابا. ها الطريقه ديالنا. انا درت الزيت قليله، غادي نزيد شويه. درت لي الزيت قليله شويه. صافي نخليو هادشي ديالنا يتقلى مزيان. غنزيد واحد معلقه صغيره ديال الصلصه ديال الطماطم. نسيت ما ذكرتها لكمش، ها هي معلقه صغيره. والحار على حسب الذوق، الحار اللي كيبغي الحار هذا الحار يديرو. انا مع وليداتي صغارين وهذا ما كيخصنيش ندير الحار. ما اللي كيبغي الحار يديرو بصراحه. الله الهريسه كتجي زوينه. دابا الغزالات ديالي غادي نضيف الزيتون مقطع. دابا غادي نضيف الجبن 3. نتوما الجبن على حسب، ديروا الجبن هذا مثلثات ولا مربعات ولا الجبن احمر اللي كتبغيو، على حسب الاختيار ديالكم. فانا من بعد ما تشحرات لي الخضره ديالي والدجاج، دابا غادي نزيد الشعريه فيرميسي من بعد ما صايبتها هادي وقطعتها بالمقص باش ما تجيش طويله بزاف. غنخليها تشحر واحد شويه تشرب ليا ديك المرقه ديال الخضره والنسمه ديال الخضره. هاد الحشوه ديال البنات خصكم تنشفوها مزيان باش ديك المريقه ديالها وهذا اللي كيطلق لنا الدجاج ما تقطع لناش العجين. صافي من بعد ما الحشوه ديالنا وجدات، دابا غادي ندوزو باش نصاوبو العجين. عفوا سمحوا لي، غادي ندوزو باش نقطعوا العجين ديالنا. يلا على بركه الله. يلا الغزالات ديالي هاني من بعد ما صاليت الحشوه ديالي هاني دزت العجين ديالي. دابا كنقطعو كنديرو كريسات. نتوما تشوفوا معايا الطريقه. كندهنو يدينا بالزيت.
حاولوا نديرو خبيزات يكونوا متساويين. سمحوا لي. الغزالات ديالي دابا هانتوما كندوزو دابا نطرقوا العجينه ديالنا. مسمن عادي. انا هنا راني مذوبه الزبده ديال التوريق وخلطتها مع شويه ديال الزيت. نحاولوا نرققوها مزيان، نرققوا الجناب. ماشي مشكل واخا تقطع لينا ولا هذا ماشي مشكل. ثم ناخذ دابا شويه ديال الزبده والزيت، نديرو مسمن عادي نطويو. نحاولوا ناخذ شويه. هاد الزبده والزيت هي اللي كتعطينا التقرميشه والتوريقه. مسمن عادي ديالنا. غير هي هاد العجينه خصها ترتاح شويه هكايا على حسب باش تعطينا الطول. نتوما حاولوا تخليوها ترتاح مزيان. انا حيت ما عنديش الوقت داكشي علاش ما خليتهاش. ما هي حيت ترتاح راه كتجي زوينه بزاف. هانتوما سكون سطح العمل يبدا يبان. ناخذ شويه ديال الزبده والزيت. نحاولوا نجبدوا شويه. نزيد شويه ديال الزيت هنايا حيت الزبده جمدات لي. غتبقى معزوله الزبده في جهه وزيت الزيت في جهه. غادي نديرو الاولى اللي صايبنا. نبداو نديرو وحده في وسط وحده في وسط وحده، المهم حتى نديرو الكميه اللي بغينا، 10 ديال المسمنات ولا ما على حسب الاشخاص اللي عندكم. قداش بغيتو الخبيزه، بغيتوها كبيره بزاف ولا غير شويه؟ هي قد ما كتعسو الخبيزات بصراحه ما كتجي مرقه، حسيت كتجي زوينه. صافي كنستمروا هكا حتى كنساليو العجين اللي عندنا. انا هنا راه عندي
شي 10 ديال الحبات. المهم 10 ديال الحبات غادي نصايبوهم عاد باش نرجعو نديرو الحشوه ديالنا ونوريكم ديك الساعه. انا نسالي المسمنات ديالي ونرجع معكم الزوينات ديالي. الزوينات ديالي يعني من بعد ما ساليت المسمنه ديالي هاني دابا ها هي دي. من بعد ما ساليتها هاني كنقرصها باش ندير فيها الحشوه. ما عنديش هذا شي بلاصه كبيره ما داكشي علاش. هاد المرحله هادي قرصوها مزيان نتوما باش تعرفوا بان راها ناجحه ومزيانه. شنو اللي كدير غادي ندير فيها الحشوه وعاد نديرها في الطبسيل اللي غادي يدخل الفرن في اللاطه اللي يدخل الفرن ونزيد ديك الساعه نصايبها معكم تشوفوا. ناخذ دابا الحشوه حاولوا توصلوا الحشوه كاع الجناب. صافي الزوينات ديالي دابا حاولوا نجبدوا دوك الجناب حيت انا الكسعه هنايا ما مساعدانيش مزيان. غنحاول نجمع دوك الجنيبات هكا. حاولوا ناخذوا غير الجنيبات. صافي ناخذوا دابا اللاطه ديالنا. انا هنايا راه فرشت فيها هكا هادي ديال الفران ورق الزبده ودهنتو بشويه ديال الزيت حيت ناخذوا هادي المسمنه ديالنا. هاد البلاصه هادي اللي درناها اللي سديناها هي اللي غادي نردوها لتحت. يلا بسم الله. هانتوما طيبه معكم. انا راني شاعله الفران بداني سابقه شاعله الفران باش يسخن حيت خص الفران يكون سخون مزيان. انا عندي غير الفران ديال الغاز داكشي علاش ما قلتلكمش شحال علاش ديروه. اللي عندها الفران ديال الضو راه خلاص غادي صافي ديروه على 170 درجه ولا في الاول تشعلو على 200. المهم يكون سخون مزيان على 200 حيت تدخلها الفران تنقص ديريه على 170 ولا 180 درجه باش تاخذ الطياب مزيان. هانتوما الزوينات ديالي صافي. يلا انا الغزالات ديالي عندي هنايا صفر بيضه درت معاها واحد المعلقه صغيره ديال الخل وغادي ندهنوها بالصفر ديال البيض وندخلوها الفرن.
صافي الزبينات ديال دابا انا من بعد ما دهنتها بالبيض دابا غادي ناخذو نديوها للفرن حتى طيب لنا وتشوفوا ديك ونرجعوا معكم في الشكل النهائي. يلا الزبينات ديالي من بعد ما طابت المسمنه ديالنا غادي نقطع لكم باش تشوفوا الشكل النهائي كيفاش جات. هي كتجي مقرمشه وزوينه بصراحه، كتسمعوا التقرميشه. هانتوما الغزالات ديالي كتجي مقرمشه وزوينه، كتجي محمره، كتجي من داكشي الرفيع وبالصحه والراحه. وما تنساونيش من ابوني وجيم. الله يخطيكم علينا، وشكرا للمتابعين المتتبعات ديالي، بارك الله فيكم. وزيدوا ان شاء الله زيدوا بارطاجيو، كنشكركم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد بالصحه والراحه.